السلام عليكم ورحمة الله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جايبه لكم فكرة جديدة كده هنصلح بيها الفلتر بتاع الغسالة. انا عندي الغسالة بتاعتي هنا فوق اوتوماتيك زي ما احنا شايفين، دي نوعها توشيبا. انا كان عندي الفلتر باظ كذا مرة وصلحته، فقلت لازم اصور لكم الفكرة دي عشان الكل يستفيد. اهو بصوا شايفين فيها بواقي الخيط ازاي والفتل. معنى كده ان اللي انا عملته ده صح يعني، وهي لمت اهي. طبعا كلنا عارفين ان الفلتر ده يعني محدش يقدر يستغنى عنه في الغسالة، عشان بيمنع بقى ان الغسالة تتسد والفتل تقف فيها ونضطر بقى ان احنا نسلكها والكلام ده. الفكرة بسيطة وسهلة وان شاء الله تعجبكم، وحاجات موجودة في البيت كلها يعني، مش هتكلفكم اي حاجة. يلا نشوف مع بعض الطريقة وان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش بقى اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. يلا مع بعض نشوف الفكرة. بصوا هنا انا جبت الفلتر اهو، نضفته بقى من القماش اللي فيه. وهستخدم معاه عندي قطعة تل. التل ده ممكن يكون اللي هو بيبقى جاي مع السبوع اللي محطوط فيه الحمص. ما عندكيش ممكن تشتري نص متر ب3 جنيه ونص، هو المتر كله على بعضه ب7 جنيه يعني. اخدت منه القطعة دي، ويتبقى كمان ياما قوي يعني. هجيب التل كده وهقصه على قد الفلتر، وهلزقه بالشمع من تحت ومن الجنب. زي ما احنا شايفين كده. بعد ما لزقته، او ممكن تخيطيه لو مش عايزه تلزقيه، هنعمل ايه؟ هجيب بقى الفلتر. اه بصوا هو متلزق كويس جدا اهو والله. هجيب بقى الفلتر كده وهدخله جوه الايه التل. هدخل جوه التل يعني. تمام. هظبطه بقى كويس، وبعد كده هلزقه بقى بالشمع. هنا بقى محتاجين الشمع ضروري عشان نلزق بيه، او ممكن اي صمغ عندك تعرفي تتحكمي فيه يعني وتلزقيه. وهنلزقه كويس. هلزقه بقى وارجع لكم. هنا بصوا بعد ما خلص اهو لزقته. هي الفكرة بسيطة وسهلة، ومن حاجات موجودة في البيت قدرنا ان احنا نصلح الفلتر، بدل ما نتصل بقى بالشركة او ننزل نشوف ندور عليه في السوق ونجيب واحد تاني. وانا كده بعدله عشان لما اجي اركبه. واحنا عارفين طبعا ان هو احنا محدش يقدر يستغنى عن الفلتر في الغسالة يعني، لان دي الحماية بتاعت الغسالة. اظن طريقة سهلة وبسيطة، ويلا بقى نروح نركبه في الغسالة مع بعض. زي ما احنا شايفين كده، انا ركبته خلاص اهو في الغسالة. وغسلت كمان وجربت يعني. ما شاء الله يعني، والله كويس قوي. حتى بصوا هوريكم ان هو بقى فيه زي فتل كده، معنى كده ان هو اشتغل كويس. او بصوا الفتل اهي. هو كده خلاص يعني معايا تمام واشتغل. كل بقى ما يتقطع مني انا بعمل نفس الطريقة وبصلحه. يا رب اكون افدتكم بحاجة. ما تنسونيش بقى بدعوة حلوة. والسلام عليكم ورحمة الله.